لغتنا العربية لغة جميلة مقدسة، عدد حروفها 28 حرفا، تنفرد بحرف الضاد من بين اللغات الأخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواتي وحبايبي، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. النهاردة إن شاء الله موضوع حلقتنا موضوع مهم جدا، من الموضوعات اللي بتهم كل إنسان عربي في الوطن العربي، وهو بعنوان الضاد لغة القرآن الكريم. وقبل ما أدخل في الموضوع وفي تفاصيله، بطلب من أحبائي المشاهدين أن يصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، واللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس، واللي يعجبه موضوع الحلقة النهاردة إن شاء الله يضغط على اللايك. ويلا بينا نروح على موضوعنا ونتكلم عنه. وأبدأ وأقول بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، عنوان حلقتنا النهاردة زي ما قلت الضاد لغة القرآن. هنتكلم عن اللغة العربية من حيث عدة أمور. أول حاجة تعريف اللغة العربية، تاني حاجة أهمية اللغة العربية، تالت حاجة نشأة اللغة العربية، رابع حاجة خصائص اللغة العربية، خامس حاجة علوم اللغة العربية وفروعها، سادس حاجة هتكون إن شاء الله معانا وهي وظائف اللغة العربية. وفي نهاية الحلقة إن شاء الله هيكون في معلومة، وهيكون في إن شاء الله سؤال لحضراتكم. هنبدأ بتعريف. أول حاجة معايا تعريف اللغة العربية. اللغة العربية لغة هي عبارة عن المصطلحات والمفاهيم التي دونها العلماء في المعاجم، وتعرف أيضا بأنها اسم مشتق من الإعراب عن الشيء أي الإفصاح عنه، وهي في الاشتقاق تعني اللغة الفصحى، اللغة الفصحى أو لغة الإفصاح. أما في الاصطلاح، تعريف اللغة العربية في الاصطلاح فمعناها هي إحدى اللغات السامية المنتشرة حول العالم على نطاق واسع. هي إحدى اللغات السامية المنتشرة حول العالم على نطاق واسع. ده كان تعريف اللغة العربية. نروح لتاني حاجة معايا النهاردة، وهي أهمية اللغة العربية. هل اللغة العربية مهمة؟ طبعا وأكيد اللغة العربية مهمة. لما نيجي نتكلم عن أهمية اللغة العربية هنتكلم في عدة أمور. أول حاجة منها أن اللغة العربية هي لغة الدين والعبادة، فالله سبحانه وتعالى اختار اللغة العربية لتكون لغة القرآن الكريم ولغة الرسالة الخاتمة، كما أن شعائر الإسلام لا تؤدى إلا بها. طيب، تاني حاجة من أهمية اللغة العربية أنها لغة مصدري التشريع في الإسلام، لغة القرآن الكريم ولغة السنة النبوية أو لغة الحديث الشريف. طيب، ثالث حاجة أن اللغة العربية وسيلة لحفظ القرآن الكريم، أن أحفظ القرآن الكريم والحديث الشريف وفهمهما فهما دقيقا. طيب، رابع حاجة أن اللغة العربية هي وسيلة التخاطب بين الناس، كما أنها أداة من أهم أدوات التفكير. طيب، خامس حاجة معايا من أهمية اللغة العربية أن اللغة العربية صارت هي لغة الإسلام الرسمية، صارت لغة الإسلام الرسمية لكل من تعلمها من الشعوب الغير مسلمة. طيب، سادس حاجة من أهمية اللغة العربية أن اللغة العربية كانت وما زالت إن شاء الله هي علاقة وصل بين الحضارات القديمة والحضارات الحديثة، كما أنها وسيلة من وسائل التقريب بين الشعوب والثقافات.
التقريب بين الشعوب وايه والثقافات. طيب كده اتكلمنا عن اهميه اللغه العربيه. نروح لنشأتها. ازاي اللغه العربيه نشأت؟ نشأت اللغه العربيه في الجزيره العربيه قبل 1000 عام، يعني من حوالي اكتر من 1000 عام كمان. نشأت اللغه العربيه في الجزيره العربيه قبل 1000 عام، وزادت رقعة أي مساحة المتحدثين بها، وامتدت من القبائل البدوية في شبه الجزيرة العربية إلى بلاد ما بين نهري الفرات ودجلة اللي هي العراق حاليا، ثم إلى الشام أو لبنان، ثم إلى سيناء يعني إلى مصر. ده نشأة اللغة العربية، وذلك بعد أن انفصلت عن اللغة السامية اللي هي الأم. اللغة السامية اللي هي إيه؟ الأم اللي كانت بتتبعها اللغة العربية. طيب نروح بعد كده إلى خصائص اللغة العربية. رابع حاجة معايا النهاردة اللي هي خصائص اللغة العربية ومميزاتها. اللغة العربية بتمتاز أول حاجة بالفصاحة، والفصاحة خلو الشيء من العيوب. فاللغة العربية خالية من العيوب كتنافر الكلمات وكضعف التأليف وكالتعقيد اللفظي والمعنوي. طيب تاني حاجة معايا من خصائص اللغة العربية هي الترادف. ففي اللغة العربية نجد كلمات كثيرة تدل على معنى واحد أو تعطي دلالة واحدة. طيب تالت حاجة معايا من خصائص اللغة العربية وهي دلالة الأصوات على المعاني. فبمجرد إن الواحد يسمع الكلمة العربية يعرف معناها على طول، يعرف بتدل على إيه. طيب رابع حاجة من خصائص اللغة العربية هي الإيجاز. فاللغة العربية بها جمل وعبارات قصيرة تؤدي معاني كثيرة. طيب خامس حاجة من خصائص اللغة العربية كثرة المفردات والكلمات. فاللغة العربية لغة غنية. اللغة العربية يا جماعة دي لغة غنية ومليئة بالكلمات والمفردات. طيب سادس حاجة من خصائص اللغة العربية أنها انفردت ببعض الحروف الغير موجودة في اللغات الأخرى، كحرف الضاد. كحرف الضاد. الضاد ده حرف من الحروف اللي اختصت بها اللغة العربية. اللي اختصت بها اللغة ايه؟ العربية. طيب سابع حاجة من خصائص اللغة العربية أنها لغة معبرة. واحد يقول لي يعني ايه لغة معبرة؟ حد يسألني يعني ايه لغة معبرة؟ أقول لك لغة معبرة يعني اللفظة فيها بتعبر عن المعنى بأفضل صورة، بأوضح وأفضل صورة. فمثلا كلمة العيد. كلمة العيد ليها في اللغة العربية معنى ما قدرتش أي لغة أخرى إنها تؤديه. فكلمة العيد بمعنى الإعادة، أي إعادة العيد أعواما بعد أعوام. طيب كمان من خصائص اللغة العربية الخاصية التامنة إن اللغة العربية تتميز بالثبات الحر. فيعني ايه ثبات؟ يعني ايه اللغة العربية ثابتة؟ يعني ثابتة وصالحة لكل زمان ومكان إلى أن يشاء الله سبحانه وتعالى. طيب كده نكون خلصنا أو ذكرنا بعض خصائص اللغة العربية. نروح بعد كده لعلوم اللغة العربية. علوم اللغة العربية. علوم اللغة العربية طبعا لغتنا الجميلة كثيرة ومتنوعة ومتعددة وكلها متكاملة. كل العلوم دي تتكامل معا. فمن علومها علم النحو وعلم الصرف وعلم البلاغة وعلم العروض وعلم المعاجم وعلم الأصوات وغيرها من العلوم. غيرها من إيه؟ من العلوم. طيب نروح بعد كده معانا لوظائف اللغة العربية. إيه الوظائف اللي بتؤديها اللغة العربية؟ طيب عندي حوالي 5 وظائف كده. أول وظيفة التعبير. أول وظيفة التعبير. فاللغة العربية هي وسيلة التعبير عن الأفكار والمشاعر ونقلها إلى الآخرين. طيب الوظيفة الثانية وهي التواصل.
فاللغة العربية هي وسيلة التواصل وأداة التواصل بين الناس وبين بين الناس وبين الآخرين. طيب ثالث حاجة من وظائف اللغة العربية التعليم. فمن خلال اللغة العربية يستطيع الإنسان التعليم واكتساب المعارف والمهارات. طيب رابع وظيفة معايا وهي الاستمتاع. الاستمتاع يعني ايه الاستمتاع؟ يعني من خلال اللغة العربية بيقدر القارئ يستمتع بالقراءة في الكتب والقصص والروايات. في القصص وإيه؟ والروايات. طيب عندي خامس وظيفة من وظائف اللغة العربية هي التدوين، يعني الكتابة. فمن خلال اللغة العربية تدون المعلومات والمعارف والظواهر والحقائق التاريخية وغيرها. كده نكون خلصنا وظائف اللغة العربية، ونروح بقى على المعلومة والسؤال. المعلومة اللي أنا عايز أقولها إن ليه اخترت عنوان الحلقة الضاد لغة القرآن؟ الضاد زي ما قلت هو الحرف أو حرف اختصت به اللغة العربية. هذا الحرف غير موجود في أي لغة تانية، وتسمى اللغة العربية به. يعني بدل ما أقول اللغة العربية لغة القرآن قلت الضاد لغة القرآن. وده بيسمى بلاغيا مجاز مرسل. يعني الضاد ده مجاز مرسل، علاقته الجزئية، علاقته باللغة العربية الجزئية، إن الضاد جزء أو حرف من اللغة العربية. أنا عبرت إيه؟ عبرت بيه. دي كانت معلومة كده بسيطة، يعني إن أنا ليه اخترت عنوان الحلقة الضاد لغة القرآن. والسؤال بقى لإخواتي وحبايبي ومنتظر الإجابة عنه في التعليقات، وهو كم عدد المتحدثين والمتكلمين باللغة العربية في العالم؟ عددهم كام؟ عدد المتحدثين والمتكلمين في اللغة العربية. وإن شاء الله منتظر إجاباتكم في التعليقات. وبكده نكون وصلنا لختام الحلقة. وقبل ما أختم بطلب من أحبائي المشاهدين أن يصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس، واللي عجبه موضوع الحلقة يضغط على اللايك. وإلى لقاء في حلقة قادمة إن شاء الله. أترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.